بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله نشرح على عطاس و6000. زي ما انتم شايفين، عندي العداد اهوت مش رافع هوا. اعتبر على مش مكمل واحد 5%. اولا هنشوف ماسورة الهواء، هنفك عشان نحدد المشكلة عندي في الكمبريسر ولا في العطاس او ال6000. دلوقتي مفتاح 32. هفك الماسورة. بعد ما افك الماسورة اطلعها بره، وبعدين اكتم الماسورة بايديا عشان اقدر اشوف ان في ضغط جاي ولا مفيش. لو في ضغط جاي بيكون خلاص، الهواء كويس. لازم أنا اضغط بصباعي جامد عشان اقدر اشوف ان الهواء كويس ولا لا. لو كويس خلاص، يبقى أنا معايا المشكلة في العطاس. لو بقدر اكتم الماسورة بايديا لمدة دقيقة، خلاص يبقى انا كده عندي المشكلة في الكمبريسر. لو ما قدرتش اكتب الماسورة اللي حوالي اقل من 10 ثواني او 10 ثواني، بيكون كده المشكلة في العطاس. هطلع التيلة زي ما انتم شايفين اهو. طلعت التيلة. اول ما طلع التيلة، لو عندك الفبرة ديت راكبة، هتلاقي في هواء طالع من الكمبريس من العطاس من تحت. زي ما انتم شايفين الورقة اهيت بتنزل معايا لتحت عشان خاطر ان في هوا نازل من العطاس، او البلف بتاع العطاس فاتح مش قافل هوا. لو البلف العطاس فاتح هوا، خلاص مش هيكون فيها هوا. زي ما انتم شايفين اهوت، البلف فاتح هوا. يبقى انا كده قدرت احدد المشكلة من العطاس او من السكسوال اكيد 100%. ابتدي ان انا اطلع البلف. الطريقة ديت اسهل طريقة، عشان لو انت واقف على طريق او واقف في اي مكان، كل اللي انت ممكن لو معاك مفك تقدر تخلص الموضوع ده كله. معاك مفك وبنسة بس تقدر تخلص الموضوع، عبال ما توصل اقرب مكان ورشة او مكان صيانة تصين العطاس. اولا عندي التيلة تحت اهي، هنضف عليها كويس. وبعد كده هلاقي التيلة او اللوك فيه فتحة من تحت، حرفين صغيرين ممكن اقدر ابيت المفك بينه وبين الفرغة بتاعت العطاس، واطلع التيلة بره عشان اشوف المشكلة عندي منين. من الفلتر، فلتر تكرير المية، ولا من البلف نفسه. طبعا الفلتر التكرير اللي هو الفلتر الابيض اللي بيركب على العطاس من فوق اهوت، اللي هو راكب على العطاس من فوق. لو مكتوم او في مشكلة بيعمل نفس المشكلة برضو. اطلع التيلة براحتي كده شوية بشوية عشان برضو مفيش اي حاجة تبوظ. تمام كده طلعت التيلة. هطلع الطبق البلاستيك. زي ما انتم شايفين الحرفين في ريح اللوكات اهيت، بقدر امد المفك فيهم. الحرفين دول بيكونوا مفرقين بين التيلة وبين مكانها في الفرغة، بيكونوا مفرقين. اقدر امد مفك واطلعهم. السوستة كمان اهيت تقيلة في مكانها او قافشة في مكانها، فما بتاخدش وتدي مع العطاس. ممكن تخلي ضربته بطيئة. طبعا دي اهم نقطة، ان انا اطلع البلف عشان اشوف المشكلة عندي منين. طبعا طلعت البلف. شدته ببنسة او بزرادية. شدته لبره طلع معايا على طول. البلف دوت طبعا بايظ. الرابلة بتاعته طالعة من الجنب، وزي ما انتم شايفين عليه كربون ناشف اهوت، زيت ناشف. الرابلة طالعة من جنب اهيت. طبعا الرابلة عشان طالعة من جنب خلاص علقت البلف جوه،
فالبلف على طول فاتح هوا لبره. آه، في اخر الفيديو ان شاء الله بس هنشرح لو معكش بلف او في مكان بعيد تقدر تتعالج الامر ازاي، وتمشي نفسك لأقرب مكان. انا دلوقتي معايا طقم اصلاح، هبتدي ان انا اركب الطقم الجديد عشان خاطر ما ارجعش افك تاني. ديت الصورة اهي بتاع طقم الاصلاح، عشان لو انت عايز تجيبه من اي قطع غيار او مع اي محل. دوت موجود في السعودية، من 60 ل70 ريال. جاهز، انصح اي حد من سواق العربيات الاكتروس آه، ان هو يكون معاه موجود على طول طقم زي دوت. لعل وعسى ممكن العربية تعطل معاك في السكة او في مشاوير. هنا المشاوير في السعودية بتكون بين المكان والمكان بيكون في من 300 كيلو ل 400 كيلو، ممكن اقل ممكن اكتر. فلو معاك هيكون الطقم دوت هينفعك كتير. هو يعتبر بمبلغ بسيط بس هينفعك اوي في الطريق. ديت كل الاغراض اللي موجودة في البلف. طقم اصلاح كامل للعطاس، الربلات والبلف والطاقية وبلف وربلة الفلتر. دوت الطبق اللي هيركب على البلف عشان خاطر يحجز الهواء. الربلة اللي بايظة هي مفرقة بينها وبين البلف. الطبق دوت مفرق بينه وبين البلف في الربلة، فهو دي اللي عامل مشكلة الهواء. الولد ديت بتركب تحت السوستة، زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي اهوت. بتركب تحت اهيت بحيث ان هي تشدد السوستة شوية، تخلي السوستة اشد شوية. لو عندك العطاس بيضرب سريع، آه، فانت بتركب وردة او وردتين بس بتشدد السوستة عشان خاطر يكون الضربة قوية. انا كده ركبت الرولة الجديدة اهيت. برضو لو الرولة دي عندك فيها مشكلة او واطية، ممكن تزود تحت منها بفتلة خفيفة. لو انت برضو على الطريق عبال ما توصل اقرب مكان، تزود تحت منها بفتلة خفيفة كده لحد ما تحس ان هي بقت رولة عالية شوية في البلف، وبعد كده بتركب تاني. الرابلتون دول اللي بيركبوا واحدة تحت الطبق أو واحدة فوق الطبق. دي هتركب هنا، هي تعتبر تحت الطبق مع الفبرة. احنا بنتأسف ان هو طول الفيديو ان انا بطول في الفيديوهات عشان خاطر بس اشرح بشرح كويس. في الرابلة التانية ديت هتركب اهيت، بتركب زي ما انتم شايفين اهيت مع بوز المفك. لو بايظه بتركبها، مش بايظه بتقدر تمشي عليها عشان خاطر لو ركبت رابلتين جداد بيكون الضغط بتاع البلف نفسه شديد معاك. ان انت الرابلتين جداد بيدوا معاك فرق في البلف، فممكن يتعبوك. لو مش هتقدر تركب الرابلتين الجداد، ركب الرابلتين القدام لو كويسين وهيشتغل معاك برضو لو انت في الطريق. لو مش في الطريق لازم تركب طقم الاصلاح كامل عشان ما يأثرش معاك في اي حاجة، ويديك عمر طويل للعطاس في الشغل بتاعه. طبعا انا مسحت ونضفت جوه بمفك ومعايا حته قماشه نضفت بيها، وعصت شحم اهوت. الشحم دوت كيس بيجي مع طقم الاصلاح. الطبق له عدله في التركيب. الشفه ديت لازم تاخد بالك منها عشان ما تركبهاش عكس. لو ركبتها عكس البلف مش في الهواء هيدنه فاتح هواء على طول. الشفه ديت هتركب مع الربلة اللي تحت زي ما انا هوريكم دلوقتي. لازم الشفه ديت تركب نفس الاتجاه اللي انتوا شايفينه دوت. لو ركبت عكس الاتجاه دوت اكنك ما عملتش اي حاجه، البلف هيدنه فاتح هوا على طول، لان انت ركبتها عكس. لان الشفه ديت هي اللي بتكون شغاله مع الربله اللي التحتانيه، اللي هي شغلتها ان هي تقفل الهوا. آه، تقفل الهوا ان هو ما يعديش مع البلف من تحت. تمام كده اهوت. انا ركبت البلف خلاص كده تمام. هزقه لفوق
هبيته في فتحته او في مكانه، وهبتدي ان انا اضغط عليه ضغطة لفوق، هيبات على طول معايا. انا هعوز شحم عشان الربلة معايا تمسك لما اجي ابيت الفبرة، ما تقعش معايا لتحت او ما تسفش معايا لجوه واضطر ان انا اطلعها تاني. الشحم هيبتدي ان هو يسند الربلة لما انا اقفل التيلة بتاعتي. لو معكش بنس التيل، لو معاك مفكين هتبتدي ان انت تشتغل بالمفكين. هتورس بمفك في نص التيلة، والمفك التاني هتورس بيه بالجنب في اي فتحة من الفتحات بتاعة التيلة، وارسل فوق هتبات معاك التيلة من الجنب، وبعد كده تبات الجنب التاني شوية بشوية لحد ما تركب معاك. طبعا متأسف لان البنسة بتاعت التيلة اللي معايا بايظة. ديت انا جايبها من السواق، كانت مع السواق. تمام كده اهوت انا ركبت. لو معاك بنسة جديدة طبعا هتفرق معاك كتير في التركيب، ان انت هتضغط على التيلة تقفل التيلة وتبيت بالمفك، هيكون الوضع اسهل معاك بكتير. معكش بتقدر ان انت بمفك او بمفكين تغير طقم الاصلاح بتاع العطاس وتخلصه. لو العطاس مش هيتفك من العربية وهو راكب زمان بنفس الطريقة اللي انا شغال بيها اهوت. انا اكتر شغل كله شغال بالمفك. المفك هو طبعا الوسيلة الرئيسية معايا. كده انا اطمنت ان التيلة ركبت، هبتدي ان انا ايه ازنق التيلة كده، ابيتها في مكانها كويس عشان لو معلقة من اي جنب تبات معايا كويس، او اتاكد ان هي بايتة. لو مش بايتة هبتدي ان انا ادق عليها دقة خفيفة بالمفك، ولازم تكون عارف انت بتدق فين. خلاص انا كده بجرب اهوت. تمام كده الهواء ابتدى ان هو يرفع اهوت. انا لسه مدور بقالي حوالي دقيقة بس، رفع على 7:30. تمام كده الهوا معايا رفع على 10 اهوت، و2/10 و3/10 اهوت. تمام الحمد لله كده يكون العطاس اشتغل معايا تمام، والحمد لله. هركب الكاتم تاني. دوت كاتم عشان خاطر العطاس لما يضرب ما يضربش معاك في الارض فيبتدي ان هو يعفر. دوت شغال مع الشكمان، الوصلة دي راح للشكمان او بتروح لتحت العربية، الفتحة كده في الشاز. دوت البلف اللي عندي اللي فيه المشكلة اهوت اللي انا حليته في اول الفيديو. هبتدي ان انا اركبه كده، اركب الرابلة المقطوعة ديت شوية بشوية. لو هي طالعة من الجنب كده هبتدي ان انا اركبها، او ممكن لو معايا لازق لحام او امير آه، هحط منه نقطة بس تحت الربلة، وهقوم جاي مبيت الربلة كويس تمام، ضغط عليها كويس ومركب مقفل بلف تاني هيوصلني لأقرب مكان أصين فيه العطاس أو سكس بلف. إن شاء الله كده يكون يعني بسطنا الأمر شوية، عشان خاطر لو حصلت معايا سواق يكون الأمر واضح إن شاء الله.